ما خرجوش على التوقعات اللي توقعنا بامانه. التوقعات، رجع معايا شوية لواحد الكلمة كنت قلتها لك، انا راه خايف لا نشوف ال rythme ديال اخر السنة وديال coupe du monde وديال هذا. انا راه واقيلا بانوا لي البارح. بدا هادشي، بدا حتى الجمهور الوداد عبر على ذاك. الجمهور الوداد ما كانش كيف ذاك الزخم اللي كنعرفوه على جماهير الوداد الرياضي. وجمهور الوداد تبارك الله وصامي مسكين، الله يحسن العوان. bien sûr، الله يحسن العوان. الله يحسن العوان. او اعطيه، راه ديما حاضر معك، راه هذاك الشيء اللي كيجي راه ما جاش البركان. شي الجماهير ديال الرجاء والوداد، الجماهير المغربيه، سير لعب في قندهار وكون مزيان غتبعك. غيلقاو طريقه باش يمشيو معاك ويكونوا معاك ويشجعوك ويأزروك. هذه مسالة ما عندناش فيها شك. كسل كاين، كسل كاين، الناس كتكاسل. ملي كنقول الخدمة ديال chaque jour، سير خدم على poteau. كتخدم على ال poteau. الا ما كتخدمش طيلة الاسبوع، بغيتك تعيط ليا jour وسولو وعيط على الله وعيط على الدراري اللي خدموا معايا في سميتو. انا ماشي كنقول لك باش كنقول نشكر لك راسي، انا يمكن حيت attaquant وخدمت مع مدربين كبار بحال ذاك الانجليزي ايفيريت. اخبارك ايفيريت مايكل كان كيجيبنا مع الصباح، ما كيجيبش ال groupe كامل. كيجيب les attaquants. كيجيب les attaquants وكيجيب ديك الساعة حسن ناظر و un gardien de but. شحال دابا انا كن centrer، انا من عادتي معطيني les. تصور معايا كنجي مع الصباح، شحال من centrage كندير انا؟ غدير شي 100 ولا شي؟ لا كثار، شنو 100؟ 100 راه بحال قلتي حصة كلها غير تمريرات، مرة طويله، مرة تدخل حدا ال carré 18 وتهز عينيك وتعطيها. والدراري ذاك les attaquants بحال دابا قلتي حسن ناظر وكان معاه ديك الساعة وشفرتو وشكون اللي كانوا الدراري خدامين كيما الناس ما كتخدمش spécifique الحاجه. الله يعطيك الصحه. الناس كدير ساعة ونص ويمشيو يقلبوا التليفونات اللي اللي عنده شي ضاوي، اللي عنده شي ضاويه اللي يعني ما يمكنش نطلب منك تماركي لي نهار السبت ولا الحد وانت السيمانة كاملة ما دوزتيهاش مع ال poteau. انتم خصكم un travail spécifique كتخدموا مع ال gardien de but. كان بونو ديك الساعة باقي حتى هو هذا، سول بونو اش كانوا كيديروا ليه الدراري. انا سيقول رغم فوز الوداد ارتكب الحكم مجموعة من الاخطاء مؤثرة في المباراه. لا نهائيا، حكم ما كانش خايب. اللي كان خايب هو الاداء ديال الوداد في المجمل، لكن الانتصار مهم للوداد الرياضي. وقلنا البارح وحنا يمكن توقعنا بان اللعابه غيحاولوا غيخرجوا من ذاك الصورة اللي كانوا على اولمبيك اسفي مع الخطوي، لكن يمكن تجربه وحماس جماهير الوداد وتجربه اللاعبين والفريق هي اللي كان لها الحسم ثلاث نقاط. دخل فيها، انا عطيتك البارح حتى الشكل باش لاعب ذاك اسفي والشكل الوداد كاين فرق، كاين فرق. فريق اللي هو جاي déjà خصو يعول على واحد النقيطه ولا الانتصار وعارفه ماشي سهل، لان لعب مع واحد الخصم اللي هو فريق الوداد اللي تا هو محتاج الانتصار. ما يمكنش تكون l'équilibre، ما عمره ما غادي يكون. d'ailleurs راك شتي انت اللاعبين ديال اسفي كيقدروا يوصلوا ولكن ما كيتعاملوش. جبتي بدات كتجبدهم ديك الجبده. ديال جبتي داك le cas ديال تشيرا وقلتي لي les attaquants ولا ديال الفاتح ولا ديال بزاف ديال في البطولة الوطنية، la même chose. اسفي منذ مده هو كيعاني. الجعواني ها هو جاوي. واش يمكن مع le Tunisien كانت تكون النتيجة تكون اكثر؟ انا كنظن الحماس ديال الجعواني هو اللي خلى الفريق على انه يظهر بذاك المستوى على الاقل شويه، وكانت هزيمة. لا، كانوا واقفين بطريقة افضل. voilà افضل ونهزموا. تكلمنا انا الوداد كنبغيو نناقشوا العرض وكنقولوا عاوتاني ما يمكنش ليك، c'est trop tard. اش كتسنى؟ يعني كنقولوا شوط 45 دقيقة كلها فيها محاولة اللي خدا فيها بني يدير افيرتيسمون دار. واش ديك ال forme يلعب بني يدر؟ شوف دابا صافي بني يدر chaque fois كيهضروا عليه الجماهير ديال الوداد وكيهضر، ما بقاش يهضر le recrutement اللي دار وهادشي كله. صافي دابا هادشي اللي كنهضروا عليه. ولا انا تحصيل حاصل. انا ما نقدرش نتكلم عليه دابا. دابا انا اللي كنخمم الوداد هو دابا حاليا خص تكون كتهضر على المستقبل. واش فهمتي شنو نقول لك؟ فهمتك مزيان. شي دابا الوداد الوداد خص يكون عندها un plan، اللي غيمشي اللي غيجي. دابا تكون عارف. هذه خدمة stratège، مدير رياضي. وكفانا من العشوائية وكفانا من التخربيق. خص تكون تما واحد اللجنة فيها فخر الدين وفيها هاد الاسماء. وجالسين مثلا انا ما بقيتش تعطيني. ولا ما جبتش انت. اودي جبد شي واحد اخر، جبد هذوك ديال كتكون انت راه كاين ما يتجبد. كاين الافاق. bien sûr جبد، جبد. راه الا كنتي عندك سميتو الله هذاك السي محمد راك عارف كيفاش كيتمشي هادشي، انت مسطي ولا مالك؟ الا ما كنتيش كتردخ غنقول لك شي عبارات ونولي عاوتاني خارج الطريق، ما خليني ساكت. انا كندوي على هذه الفرقة هذه اللي جبت لها التاريخ تقول ما كاينش باغي يسيرها. بركة من هاد، بركة من هاد الخاويه، بطل. بركة من هاد الهضرة الخاويه. راه دايرة فرقه قداش وقديداش، اي واحد كي باغي يلعب فيها. اي واحد باغي يتريني بها، اي واحد باغي يسيرها. والله يرحم والديكم. انت انا هذا جرنا الحديث اللي قلت لي على بني يدير، على هو بني يدير داروا اخطاء كارثيه. دابا بقاو 8 7 الماتشات، نفكر في المستقبل. دابا الجمهور كيهضر، علاش كيقول لك حكا كانوا معولين على دابا؟ شوف دابا الجمهور مسكين كي غيبدا يعيش، كيتسنى هزيمة ديال بركان البارح ولا هذا باش يبقى زعما باش يبقى لاعب على البطوله. هو المستقبل اخويا. اولمبيك اسفي كتجر هاد deuxième division حيت كتعرف ديك spirale négative. وفين هي؟ ملي كتبدا صافي كتبدا تفشل، صافي كتبدا. ولكن باقي ما طاح. حيت ملي كتوصل لل poteau 4 5 وماشي اول ماتش. الطريقة باش كتقول غادي تشجع عليهم، donc جراهم. شوف، ها حنا نزيدوها تسير. في بعض الاحيان الكره شريفه، ملي كتبقى دير لعبات في لعبات راه ما يمكنش يبقى يجازيك لعبات. حشومه حشومه حشومه. القسم الثاني، حيث يجمع بين المهارة العالية والمرونة التكتيكية، مما جعله خيارا مناسبا لتدعيم منظومة الهجوم وخلق تنوع أكبر في الحلول أمام الجهاز الفني. ولم يتوقف العمل عند هذا الحد، إذ دخل الوداد في مفاوضات متقدمة مع اللاعب مصدق، الذي أثبت خلال المواسم الماضية قدرته على اللعب في أكثر من مركز، مع نزعة قتالية وانضباط دفاعي يجعلان منه ورقة مفيدة في مشروع إعادة بناء الفريق. ومع تزامن هذه التحركات تتعزز قناعة الجماهير بأن الوداد يعيش مرحلة جديدة.